انت متخيل فكره صلاه الجنازه دي؟ يعني لو واحد واقع في بحر وعمال يندى على حد ينقذه، مفيش غير حضرتك وانت اللي معاك الطوق، هتعمل ايه؟ هتلاقي نفسك بتجري وبتسارع وتفكر ان انت تنقذه. صلاه الجنازه دي دعم واحتياج. واحد بينادي عليك ان هو خلاص انقطع ان هو يقدر يتوب لربنا، انقطع ان هو يقدر يستغفر لربنا، انقطع ان هو يقدر يذكر ربنا، وانت دلوقتي حاليا تقدر تدعي ربنا سبحانه وتعالى ان ربنا يغفر له ذنب. كان عنده ذنب معين نسي يتوب منه، ما لحقش يتوب منه، محتاج غيبه في مره اغتاب حد وما تابش منها. فسبحان الله الملك، اتذلل ربنا وانت واقف كده صلاه الجنازه ان ربنا يتحمل عنه خطايا، يتحمل عنه حقوق العباد. ادعي ربنا كريم ورحمته واسعه ان ربنا سبحانه وتعالى يتحمل عنه التقصير بتاعه. ادعي ان ربنا يغفر له ذنبه كله، دقه وجل، اوله واخره، علانيته وسره. فانت واقف كده صلاه الجنازه بتثني على ربنا سبحانه وتعالى بسوره الفاتحه، وبتصلي على حبيبك صلى الله عليه وسلم في التكبيره الثانيه، وبعد كده تدعي له بقى بصدق وباخلاص. تخيل انت سبب في تنقذ حد، انسى والله العظيم قريب صديق حبيب دلوقتي حاليا واقف للشخص نفسه. انت عارف ان في صلاه الجنازه كل واحد اللي بيبكي واللي زعلان في الجنازه عشان حظه مع الشخص، مع الشخص نفسه. زوجه زعلانه ان فقط زوجها مش موجود في حياتها تاني في الدنيا، هو كده كده ما انتهاش خالص، راح المرحله الثانيه، ليفل المستوى الثاني في القبر. عندنا المستوى الاول على الارض، المستوى الثاني تحت الارض، المستوى الثالث يوم العرض، وبعد كده ان شاء الله اما جنه، وان شاء الله اما جنه باذن الله. فانت دلوقتي حاليا متخيل ان انت اللي بيبكي على اخوه، بيبكي على ابوه، بيبكي على صاحبه، على جاره، على جده، على خالته، عشان هو فقده. لكن ما حدش فكر ان هو في القبر بيتسال يا رب ثبته يا رب، يا رب يا هيفتكر في مره ان هو ساب صلاه، اخر، ظلم حد، عدى على حد، هو جوه لوحده هيعمل ايه في الكلام ده كله؟ أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله، توبة نصوحا. فانت عادل هم النقطه دي، خايف عليه من الحته دي، فبالتالي انت واقف كده في صلاه الجنازه وانت بتدعي. والله الشخص ما تعرفوش، شخص ما اعرفوش خالص، لكن داخليا بدعي ان ربنا يسامحه ويعتق رقبته ويتوب عليه ويغفر له ذنوبه ويبدل سيئاته الحسنات، ويغفر له ذنوب السر والعلانيه، ويغفر له ذنوب الخلوات وذنوب العلانيه. وتدعي ربنا سبحانه وتعالى من قلبك اللهم اغفر له ذنبه كله، دقه وجله، اوله واخره، علانيته وسره. يا رب عامله بجودك وبرحمتك وبمغفرتك. بالله عليك اي صلاه جنازه ايه هذا المعنى جواك كده، انت واقف انت معاك طوق نجاه وربنا جعلك سبب. حب لاخيك ما تحب لنفسك، اعمل هتلاقي اللي هيعمل لك. والله او حتى لو ما لقيتش اللي هيعمل لك، ربنا سبحانه وتعالى يكفي ان ربنا هو اللي هيعاملك بمعاملتك. والله يكفي ان ربنا هيعاملك بنيتك، يكفي ان ربنا هيعاملك بكرمه. فبالله عليك اي صلاه جنازه انسى، انت بتكبر الله اكبر، بترمي كل حاجه وراك وبتنسى. شوف كم دقيقتين بتصلي فيهم جنازه 4 تكبيرات انت مركز فيهم، ثناء على الله، صلاه على النبي صلى الله عليه وسلم، دعاء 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 بصدق واخلاص، لعلك تكون سبب ان ربنا يحرم جسده على النار ويعتق رقبته ولك بمثله. ربنا يتقبل منا واياكم.